السلام عليكم الاخوات، السلام عليكم صاحبه القناة. اليوم ان شاء الله معنا الدار ديال طلامط فيها ثلاثة تلميطات، تلميطه فيها 2 و26، تلميطه فيها 2 وتلميطه فيها 2 و22، 12 خديه مخدومة بالمجدول. l'éponge العالي كيجي من القدام على هذا الشكل، والظهر ديالو كيجي لون منه. انا غنوريكم كيفاش. وبالنسبة للون اللي كتشاهدوا راه هو هذا، هانتوما كتشوفوا بالنسبة للطلميطه للخديات، وغنقربكم ان شاء الله من كلشي. بالنسبة للعبار ديال الخديه فيها 70، العرض ديالها 70. وبالنسبة للطلميطه العرض ديالها كتلبس 60 65. هانتوما بالنسبة للون ديال الطلميطه كاين فيها هذا الخضر والموف وهذا الازرق وهاد الخديه بحال هاد الوجه، بحال هاد الوجه هانتوما، ومخدومه بالمجدول. ها هو هانتوما اللوينات اللي كتشاهدوا هما هادو. وبالنسبة للطلميطه نوريكم الظهر ديالها كيفاش كيجي. ها هي الزيادة ديال كتجي من الحيط بالموف، يعني نفس اللون، والقدام راه كيجي على هذا الشكل اللي وريتكم قبيلة. وها الخديات قلنا ثلاثة، هما ثلاثة، وها الكماله ديال 12 خديه، 4 5 6 7 8 9 10 11 12. قلت لكم هاد الداره باقا نقية، هانتوما هانتوما نحاول نقربكم مزيان. كلها السناسل ديالها حتى شي حاجة ما خاسرة، بلاستيك بالحزامات ديالها. الناس اللي خارج المدن هانتوما كنحاول نبين لكم مزيان باش تشوفوا مزيان. هانتوما هاد الميطه ها اللون. المهم داير ليه واحد الثمن زوين، ما غنقولش 550، ما غنقولش 500 درهم، غنقول لكم 450 درهم اللي هي 9000 ريال. وداره كبيرة وباقا نقية. اللي بغات تتواصل معايا على رقم الواتساب اللي هو 06 75 25 24 83، الدار البيضاء الولفة. مرحبا ألف مرحبا. 06 75 25 24 83، الدار البيضاء الولفة. مرحبا ألف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله.